السلام عليكم، اهلا وسهلا اخواني اخواتي اصدقائي الاعزاء، مرحبا بكم مره اخرى في قناه ديباني راسك دارك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد البياسه. هاد البياسه هادي عندها واحد المشكل، عندها واحد الامبان. هاد البياسه هادي هي موجوده في السوق يعني، ولكن كاين الناس اللي مازال ما توصلوش بها ومازال ما كيعرفوهاش وما كيعرفوش الفائده ديالها. واليوم ان شاء الله بغينا نعرفوا الناس اللي باقا ما عندهمش، بغينا نعرفوهم عليها ونعرفوهم على الفوائد ديالها، رغم ان هي فيها واحد الامبان غادي نعدلوه، ولكن نعرفوا على الناس عليها بعدا هو الاول، وديك الساعه يكون خير. هذه سيدي سميتها مقلة هوائيه. مقلة هوائيه هذه كت اير فاير باللونجلي، اير فاير. عندها واحد ريزيستانس هنايا، واحد ريزيستانس هنا بالفلفله، وهنايا عندها جوج بوطونات. عندها واحد ترموستا وواحد المكانه، يعني هذا ترموستا وكيشعل في نفس الوقت، كيشعل ويطفي، وهذا ديال المكانه كيعطيك الوقت. وعندها هنايا واحد الشبيكه، وعندها واحد الرجلين ديال هاد الشبيكه يعني. وهذه هي يعني بحال جميله، هي غارقه يعني، هي ديال الدجاج. هي يعني كتحط هاد المسائل ديالك هنا فوق هاد الشبيكه، اولا بغيتي تحط منها الدجاجه ماشي مشكل. عندك اي شي حاجه مثلا قليله او صغيره كتحطها فوق الشبكه باش كتجي عاليه، كتلحق لهاد الريزيستانس اللي هنايا اللي كيسخن هنايا. كتسد عليها، كتحط المسائل ديالك هنا، ما كدير لا ماء لا زيت لا حتى شي حاجه. يعني المسائل ديالك مثلا بحال بغيتي طيب شي حاجه، شي بطاطا، اولا بغيتي طيب شي كفته اولا شي حاجه، دير لها العطريه العطور ديالها وداك الشيء، وحطها هنايا وحطها هنايا، كطيب بالخف. يعني هذه اكثر من الكوكوت. يعني الا بغيتي طيب فيها بالزربه، يعني الا كنتي مزروب، واخا ما طيبش فيها دائما، ولكن الا بغيتي كنتي مزروب مثلا، جاو عندك ضياف، كنتي عندك شي خدمه بغيتي تمشي مزروب، هذه بالزربه يعني كطيب لك بالزربه وبلا ما بلا حتى شي حاجه، ما دير لا ما تسنى لا تعرق ولا تنشف. هذا هو هي هذا هو، وهذو الرجيلات ديالها هما هنايا تحت. هادو هما المكونات ديال هاد المقلة الهوائيه. سهله، حتى الخدمه ديالها سهله. كتهز فيها الغطا ديالها، كتحط هنا المسائل ديالك هنا، كتشعل البوطون ديالك ها هو، وكدير المكانه ديالك شحال الوقت بغيتي، قسمين، ربع ساعه اللي بغيتي. دابا هادي فيها واحد المشكل، هاد البوطون ديالها هذا هو كيدور في الخوا. هذا هو المشكل اللي اكتشفناه هنايا. لان علاش؟ انا شعلتها بالقط وهي تشعل، دورت هذا بالقط، هاد السيرف ديالها بالقط وهي تشعل. تنبرونشيو لان المشكل ديالها بسيط. هي شعلت، هي شعله، الشعل ديالها كيفاش داير. عندها فلفله، كتشعل الضو كيبان لك داكشي كامل، كيبان لك تما. يعني المشكل دابا عندنا هو هذا، يعني هو هاد البوطون هذا مهرس. يعني عندها جوج، يعني الا لقيتي شي بوطون بحال هذا هو كيكون خارج شويه، هو عنده هذه خارجه شويه هنايا، ما لقيتيش. المهم هذا هو مشقوق من هنا واسع، يعني تقدر تصلح هذا النيت، تصلح حتى هذا الشيء. وممكن الا ما لقيتيش شي بوطون بحالها، شنو كدير لهذا البوطون؟ يعني كتجرحو واحد شويه من هنا، شي منشار. اللي عندك منشار، ما عندكش موس يعني الموس كما كان ممكن تجرح به. الا كان عندك منشار ديال، الا كان عندك سير مثلا منشار ديال الحديد بحال هذا ماشي مشكل، هذا يساعدك. يعني هذه غير بلاستيك ماشي شي حاجه. يعني هنايا قطع لها شويه من هنايا، الحاشي ديالها من هنا، باش دير لها واحد السليك هنايا. ملي كتجرحها كدورها كامله، كدورها ها انت بجرحها، هي كتبان، هادشي كيبان عن قرب. ها انت كدورها كامله كدورها. غير بموس تقدر دير هاد العمليه. بغيتي تخسر واحد 5 دراهم وتشري بحال هذا، الا ما عندكش ماشي مشكل. صافي انا درت لها واحد الحفيره دابا هنايا، ها هي كتبان، ها هي الحفره كتبان، ها هي دايره، ها هي دايره، ها هي كتبان مزيان. ها هي كتجيب واحد سليك رقيق بحال هذا، هو سليك، كدورو هنايا، كدورو هنا، كتجيب اللقاط وكتزير عليه.
انا كنوريكم معاك كيفاش ديباني راسك. اما هاد البوطونات هادو تقدر تصيبهم موجودين، الا انت ما لقيتيهش في الجديد تقدر تلقاه في البالي. هيا يكون عندك الريزيرف ديال السلك باش تيلا السلك راه موجود ولكن السلك رقيق. شنو كدير لها هادي؟ يعني كدير لها واحد سكوتش كتلوي عليها، على هادي كتلوي عليها واحد السكوتش، هو السلك، هو صوبته هنا. كتلوي واحد طريف السكوتش، يعني طريف السكوتش كتلوي عليه باش ما يبقاش يبان هاد السليك تما. هو ما غاديش يبان، ولكن مزيان تحط واحد طريف ديال السكوتش، طريف ديال السكوتش مثلا، طريف ديال السكوتش يعني كما كان، غير هو يكون صحيح شي شويه باش يشد لك هذيك. كتجيب شويه ديال السكوتش طريف هذا، كتلويه هنايا، تلوي هنا هاد السكوتش، ومن بعد كتقطعو. من بعد كتجيب واحد الموس، فين هو شي موس يكون ناضي، هو كنقطعوه من الفوق، كنديروه زايد، بعد كنقطعوه من الفوق. بالطريقه هادي تبان لينا هاديك الثقبه. هيا غنديرو هنا بلاصه، ها هي دابا مزيان، ها هي دابا هو هذاك مزيان جميل صافي. هادي دابا بخير، طفات الفرفاره بقات خدامه بوحدها. الا بغيتي تخدم هي الفرفاره بوحدها ماشي مشكل، بغيتي تشعلها هي شعله. الا بغيتي تخدم هي الفرفاره بوحدها تبرد هذاك الشيء ديالك، يعني من بعد ما يطيب بغيتي تبرد هذاك الشيء ديالك تخدم هي الفرفاره بوحدها. كتطفي وكتخليها الفريفيره خدامه بوحدها راسها. هادشي هو اللي كاين خوتي، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. واخا طولنا عليكم بزاف، ولكن ان شاء الله باقي شي حاجه جديده ان شاء الله. واللي جا جديد يدير ابوني، واللي معنا قديم هو ان شاء الله يتسنى جديد. عليكم السلام.